عسلامة ومرحبا بكم في قناتي. اليوم باش نعملوا مع بعضنا بيتزا ياسر بنينة. الريسيت هذه مبدلتهاش عندي سنين توا، وين نخدم بها هي بصراحة ساعدتني وديما تجيني طرية وبنينة على الاخر. نحتاجوا للريسيت هذه كعبتين عظم على رطل فارينة، رطل دقيقة، كعبتين عظم وكيس حليب وزوز مغارف زيت زيتونة وواحدة خميرة خبز وشوية هكا ربع تقريبا مغرفة صغيرة ملح وربع مغرفة صغيرة سكر، ونخلطوا الكل مكونات مع بعضها، نخلوها تعجن، نعجنوها على قاعدة ونخلوها تخمر لمدة نص ساعة ساعة غربع هكاك تقريب. ومن بعد نعملوا الخبزة متاعنا، نحلوا الخبزة متاعنا بالقلقال ونتبع المراحل. وكما شفتوا كل شيء مع بعضه، تحط الفرينة والخميرة والحليب كل شيء مع بعضه، ما فيهش مراحل مثلا تحط حاجة الأولى ولا بالمرتبة، كل شيء مع بعضه سهلة برشا كما قلت لكم، وتعجنوها وتشوفوا النتيجة طرية على الآخر. هوني نعجنوا البيتزا متاعنا ونخدموها باليد على قاعدة ونخليوها كما قلت لكم تخمر، وباش نطيب انا توا ديجا الصوص متاعنا، صوص البيتزا البنين، وباش نحط فيه الزعتر يجيكم افوح هكاكا وابن.
توا بالبنات باش نحضروا الصوص متاعنا متاع البيتزا. باش نعمل بسلاس مغرف طماطم في واحدة، زي سنين هذه ثلاثة، باش يجينا كيما صوص البيتزا اللي يبيعوا فيها برا بالضبط، خفيفة على الاخر وسامبل على الاخر، ما فيهاش برشا مكونات، سهلة كما باش تشوفوا معايا. حطيت الطماطم، توا باش نحط الهريسة العربي، والا الهريسة اللي عملتها الهريسة موجودة في الدار مش نستعملوها. نتحكموا في كمية الحار، نحبوها حارة ولا ناقصة حار، احنا نتحكموا. انا نحبها محرحرة شوي، دونك باش نعمل هكا. باش نعمل مغرفتين زيت زيتونة. زيت زيتونة ديما يعطي بنة في البيتزا، ما نحكي لكم باش ننصحكم تعملوا زيت زيتونة، ديجا بنة ومنفع. باش نعملوا الكركم تاعنا، باش تجي صفر من الفوق بنينة تشهي. وبالطبيعة ما نكثروش برشا. نعملوا عليها تقريب كاسين ماء هكاك. هذا الكاس الاول، هذا الكاس الثاني، ونخلطوهم هكاكا كيما هما، ونغطيو الصوص متاعنا نخليوه يطيب في عقلنا. بيان سور في الاخر اللمسه السحريه، اللي تحب تزيد زعتر في الاخر يزيد بنه على بنه في الصوص متاعنا، واللي ما يحبش الزعتر مش لازم تزيد الزعتر. وكما قاعدين تشوفوا هوني فكرة الخميرة. البيتزا باش تخمر في ساعة لازمك تحط بحذاها حاجة طيب تغلي هكا باش تسخن ديجا البيتزا وتخمر في ساعة. هذه استيس تنجموا تجربوها في البيتزا متاعكم وتشوفوها ناجحة، راهي 100%. وتوا باش نحلو البيتزا متاعنا بالقلقال هذه اللوح بيان سور، وحطيت بوبي كويسون كما قاعدين تشوفوا. وتوا باش نفتح الباط متاعي. توا باش نحلو كما قلت لكم البيتزا متاعنا بالقلقال. نردو بالنا كي انا حطيت بابي كويسون تحته باش هكاك نهزها طول نحطها في الطبق. دونك نسيس رواحنا بابي كويسون ساعات يلصق شويه، نسيس رواحنا نكبسوه هكا شويه تو كل شيء يرجع في بلاصتو وما يتلصقش هكاك.
نفتحوا العجينة متاعنا بطريقة هذه. أنا باش نعملها هوني فورمة مربعة مش مدورة. هوني حطيت البيتزا متاعنا في الفور، حطيت الجبن هو الاول وفوقه الصوص هكاكا باش يذوب ويجي بنين على الاخر. وهوني البيتزا متاعنا حضرت كما قاعدين تشوفوا، خرجتها بنينه تشهي، نودكم ولا نشهيكم. انا الحقيقه حطيت فوقها العظم من الفوق، ما حطيتش زيتون خاطر ديجا جبن مالح، ما نجمتش نحط برشا موالح تجي مالحه برشا. جبن عربي ديجا هو مالح، دونك حطيت العظم من الفوق، تعجبني فوق البيتزا، وهي اختياريه، اللي متحبش تعمل العظم ما تعملش العظم. تو باش نوريكم البيتزا متاعي، ما نحكي لكمش. البات هذه ما بدلتهاش عندي سنين، على خاطر احسن وصفه بصراحه. ما عرفش واضح هكا ولا؟ شوف كيفاش منشفه تشهي، ميش كاسحه طريه على الاخر. مسيت هكاك باش تشوفوا الصوص، باش نذوقها توا قدامكم. تشهي بحق مش نورمال، ننصحكم تجربوها، راهي بنينه على الاخر، ناجحه 100%، نودكم ولا نشهيكم.